بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم راح نشرح الدرس الرابع من أساسيات فلتر. راح نتكلم اليوم عن الجريد فيو. الجريد فيو عبارة عن الشبكة، ممكن نضع فيها مجموعة من الآيتمز، مجموعة من الإيمج، التكست، زي ما نبغى يعني. عندنا في مثال اليوم اللي هو الجريد فيو دوت كاونت، راح نستخدمه في المثال في التطبيق. من خصائص سكرول دايركشن، نتحكم بالدايركشن الخاص بالسكرول. برايمري انه نحدد هل ياخذ اللون الاساسي للبرنامج او نختار لون اخر. بادنج كروس اكسس كاونت، يحدد لنا كم عمود في الشبكة. كروس اكسس سبيسنج، المسافات بينهم. وشيلدرن، طبعا ياخذ مجموعة من الشيلدرن. في أمثلة أخرى اللي grid view dot custom وبيلدر وإكستنت. عندنا وجهة ثانية اللي هي الكارد. من خصائصها الإليفيشن، تحكم بالمستوى الكارد من حيث الإضاءة، نتحكم بالظل. color اللون طبعا. child لأنه ياخذ child واحد. margin، shape، وclip behavior. الوجهة الأخيرة معنا اللي هي الانكويل. الانكويل هذه وجهة مساعدة تساعدنا في أن نحط أو نخلي الإيمج كليكابل. الإيمج التكست، أي وجهة not clickable تصير clickable. خصائصها الأون تاب، الأون دبل تاب، أون تاب كانسر، أون لونج بريس، وهايلايت كلر. معنا المثال هذا. المثال بسيط، هو مثال الأساسي لفلتر لما نسوي نيو بروجكت، ولكن عدلت عليه، أضفت الجريد فيو زي ما احنا شايفين هنا grid view dot count. البرايمري خليته false انه بعت له الوان ثانية. حطيت له padding 10. الكروس اكسس كاونت اخترنا عمودين. وكروس اكسس سبيسنج حطينا 2. الشيلدرن عندنا هنا بوكس كارد، طبعا هذه مصفوفة. عرفناها هنا list box cards box cards، وعرفنا المصفوفة هنا. هذه الكاردز اللي راح نستخدمها في المثال هذا. هنا الكلاس الخاص بالبوكس كارد، طبعا هو stateless widget. هنا حطينا ال variable final string card text و image path والكارد icon. طبعا هذا الكونستراكتور الخاص بالكلاس. نجي للبيلد ميثود. استخدمنا هنا الانكويل وخاصية الاون تاب، يعطينا امر البرنت كارد تكست. مجرد ما نضغط على اي كارد يطبع لنا الكارد تكست. هذه الكارد elevation 2، الكلر امبر اكسنت. ندخلها كونتينر، طول 180 والعرض 200. داخله بادنج 8 all. وداخله ستاك في كولوم. داخل الكولوم هذا حطينا كونتينر بطول عفوا بطول 130، ويحتوي على الايمج.
طبعا الايمج هنا اعطينا خاصية الفيت البوكس فيت دوت فيل، بحيث انه يكون بنفس حجم الكونتينر. سايز بوكس بهاي 10. بعدها يجينا الرو، داخل الرو حطينا الايكون والتكست. نشغل البرنامج نشوف النتيجة. هذا هو البرنامج، وخاصية الانكويل مجرد ما نضغط يبين عندنا هنا. طبعا هذه موجودة عندنا فقط في الديبوج كنسل. لما نحط الابليكيشن على ستور المستخدم ما راح يشوفها نهائيا، ما راح يشوفها. كذا وصلنا لنهاية الدرس. لا تنسون لايك واشتراك وشير. في الأخير قولوا معي: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. انتظرونا في الدرس القادم.